شوف معلم، هلا بالبداية ألف مبروك لريال مدريد، مو على الفوز على إشبيليا، ألف مبروك على الدوري بالنسخة هي 23 24. خالصين معلم، اللي عم تشوفه انتم بكل مباراة باللي بعدها خلاص الدوري منتهي، ما في داعي حدا يحكي فيه. نحن كبرشلونيين قبلانين ثاني ثالث ممتاز، لانه الامور محسومة، يعني ما عاد في داعي تجي بدك تحكي بتحكيم وما تحكيم، يعني الاعمى صار شايف، فصار من المعيب انك تحكي بهالمواضيع. الف مبروك ريال مدريد، جماهير ريال مدريد، انتو جماهير اذكياء، بتعرفوا مين عم تشجعوا، دائما فرحانين مبسوطين، ما في شيء بيعكركم. وطبعا نحن هلا لازم نخلي ريال مدريد مرتاح بالنقاط ويكون فرق كبير بينه وبين الملاحق، مشان وين يتفضى لدوري ابطال اوروبا. بنرجع بنقول لكم الف مبروك من الاعماق. طبعا محدد اصدقائي الرياليين انا، ها. بنرجع للموضوع. بيريز الحرام ما بيدوم. سألتوني ليش؟ ديفيز وين برشلونة بيروح يا حرام، مسكين اللقمة اللي بتمه مو إله، راكد حسد مو بإيده، يعني اللي بيحط عينه على رزقة غيره ما بينبسط فيها. صدقني انبسط باللي عندك. شفنا كلياتنا يعني ركض هلا برشلونة بده يجيب خطي، يعني نحن ما في عملة، يعني عم نركض وين في صفقة شبه مجانية بنجيبها، يعني كونه اللاعب رغبان يلعب برشلونة شوي منه شوي منا، نحن عم نوصل الامور. المعلم بيريز صار قاعد وين نحن بنحط عيننا، هو بقول لك الجماعة مفلسين ما في مصاري. والله لا يورجيكم يا معلم، الله وكيلك هذا موضوع التفليس واللي ما معه المصاري هي اصعب شغلة بحياتك ممكن تصيبك. طلع عن موضوع التسلاية، الله يكون بعون كل فقير، والله يحمل معه، والله يرزق كل فقير، والله لا يمرر حدا بحالة الحوج. فهون بيريز يعني انه قال لك انا كل ما برشلونة حط عينه على لاعب بروح بجيبه، بدفع له شوي زيادة بجيبه. شفنا أردا جولير ليكو خلص الموسم شو لعب؟ سمعني كم مباراة؟ والله احنا ما بنعرف لانه ما مركزين معه، جمهور ريال هن بيركزوا اكثر. ليش؟ لانه كان برشلونة بده يجيبه، طار على تركيا، دفع كت تك تك تك، جاب اللاعب، صار له سنة كاملة قاعد على الخط. الحرام ما بيدوم، مو بس باللي بياكل حرام واللي بيرتكبه، حتى بهيك شغلات يعني. يعني الجماهير عم تدعي. فبالنهاية كرة قدم، هلا هو حقه، هو حقه. انت لما جبت مدراء مثل بورتيميو مثل هذا هلا بكرش وروحوا مصاري النادي وروحوا النادي لدرجة انت ما عاد فيك تعمل اي صفقة او تنافس او توقف بقوة، هو حقه زلمة جيبته مليانة، وين ما بده بيروح بيجيب. يعني بعد صفقة كيليان مبابي هلا بده يجيب ديفيز. يعني انت عم تحكي الموسم الجاي عن ريال مدريد حديدي. قيمك عن مواضيع التحكيم وكذا، انه نحن خلص، انه خلص اي شيء، اي اوفات بتصير تتعوض بسرعة. بس بتوقع الموسم الجاي ما له بحاجة ابدا. يعني انت عندك افضل هداف بالعالم، فما مانك مضطر يعني لفيتامين واو، بس موجود. الله الله، يعني امتى ما بنحتاجه دغري، لدرجة تبديل حكام بنبدل، منغير غرفة الفار، مثل اللي بدنا اياه. بلدنا ونحن حرين فيه، الليغا وهي إلنا. لحظة والله لبنان. يا سيدي بالنهاية مثل ما عم بيقولوا وقت اللي عم يتسجل جول ومو صحيح بيقول لك اخي مو جول ومو شرعي والحكم غش، شو سجل جول؟ وهو بالحقيقة سجل جول وتسجل فوز وتسجلوا 3 نقاط وانتهى الدوري، وكل عام وانتم بخير والف مبروك. السلام عليكم.